اشتركوا في القناة رب القلق تحت وسادتي جعلني اتسلق لياليا كل ليلة جبلا يستحيل صعوده ثقيلا لا يمكن رفعه حادة لا يمكن تجنبه الغضب بيتي احاطني بجدران ومقابض صلبة حجب كل دواء حرك مواجعي وقلبني على ظهري كسلحفا حرمني الشفقة التي انتظرتها من النظرة التي يقولون انها تستطيع تحطم نفسا عظيمة ومن الآخرين جدران داخل جدران ملساء زلق مركونة كسيارة قديمة مهملة هناك داخلها وضعني كغرفة داخل غرفة جدار على عيني جدار على قلبي جدار على يدي جدار على جلدي لا الحب ولا التذمر أو الشقاء أبعده لا الصبر غرفة داخل غرفة والذي كان يدخلها ويخرج برشاقة وسهولة تامة كنت أسميه حزنا آدميا أتونس به وأحدثه عن أيامي لم أرى غيره في الغرفة داخل الغرفة التي أقطنها كان كل مرة يخرج يأخذ مني شيئا لا أعرف اسمه الغضب بقي غضبا صلبا مكدسا ينتظر مني أن أرصفه حجرا حجرا شيت به قصرا أطل عليه من خارشي ومن داخلي غرفة داخل غرفة منفية في مملكتي التي صنعتها حجر لعيني حجر لقلبي حجر ليدي وحجر لجلدي الغضب الذي هو بيتي الذي بيدي هاتيني شيته والذي بين جدرانه المتينة بذرت حياتي حتى أن من كثر القسوة التي نمت هناك ظن الآخرون أني إله غرفة داخل غرفة غرفة داخل غرفة الغضب كان بيتي الغضب كان بيتي لم أخط خطوة بعيدة عنه لم أخط خطوة بعيدة عنه لم أملك سواه ملجأ لم أملك سواه ملجأ رصفته حجرا حجرا داخليا رصفته حجرا حجرا داخلي أدار أيامي بقسوة مرعبة أدار أيامي بقسوة مرعبة أبعدني أبعدني سلبني هنا نومي سلبني هنا نومي رب القلق تحت وسادتي رب القلق تحت وسادتي جعلني أتسلق لياليا جعلني أتسلق لياليا كل ليلة جبلا يستحيل صعوده كل ليلة جبلا يستحيل صعوده ثقيلا لا يمكن رفعه ثقيلا لا يمكن رفعه حادا لا يمكن تجنبه حادا لا يمكن تجنبه الغضب بيتي الغضب بيتي أحاطني بجدران ومقابض صلبة أحاطني بجدران ومقابض صلبة حجب كل دواء حجب كل دواء حرك مواجعي حرك مواجعي وقلبني على ظهري كسلحفات حرمني الشفقة التي انتظرتها حرمني الشفقة التي انتظرتها من النظرة التي يقولون أنها تستطيع تحطيم نفسا عظيمة ومن الآخرين ومن الآخرين جدران داخل جدران ملساء زلقة جدران داخل جدران ملساء زلقة مركونة كسيارة قديمة مهملة هناك داخلها مركونة كسيارة قديمة مهملة هناك داخلها وضعني وضعني كغرفة داخل غرفة كغرفة داخل غرفة جدار على عيني جدار على قلبي جدار على قلبي جدار على يدي جدار على يدي جدار على جلدي جدار على جلدي لا الحب لا الحب ولا التذمر أو الشقاء أبعده ولا التذمر أو الشقاء أبعده لا الصبر لا الصبر غرفة داخل غرفة غرفة داخل غرفة والذي كان يدخلها ويخرج برشاقة وسهولة تامة كنت أسميه حزناً إدمياً أتونس به وحدثه عن أيامي أتونس به وأحدثه عن أيامي لم أرى شيئاً غيره لم أرى غيره في الغرفة داخل الغرفة التي أقطنها في الغرفة داخل الغرفة التي أقطنها وكان في كل مرة يخرج كان كل مرة يخرج يأخذ مني شيئاً لا أعرف اسمه يأخذ مني شيئاً لا أعرف اسمه الغضب بقي غضباً الغضب بقي غضباً صلباً مكدساً أمامي ينتظر مني أن أرصف صلباً مكدساً ينتظر مني أن أرصفه حجراً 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 شيدت به قصراً شيدت به قصراً أطل عليه من خارجي ومن داخلي أطل عليه من خارجي ومن داخلي غرفة داخل غرفة غرفة داخل غرفة منفية في مملكتي التي صنعتها منفية في مملكتي التي صنعتها حجر لعيني حجر لعيني حجر لقلبي حجر لقلبي حجر ليدي حجر ليدي وحجر لجلدي وحجر لجلدي الغضب الذي هو بيتي الغضب الذي هو بيتي الذي بيدي هاتبن شيدته الذي بيدي هاتين شيدته والذي بين جدرانه المتينة والذي بين جدرانه المتينة بذرت حياتي بذرت حياتي حتى أن من كثر القسوة التي نمت هناك حتى أن من كثر القسوة التي نمت هناك ظن الآخرون أني إلهن ظن الآخرون أني إلهن غرفة داخل غرفة الغضب كان بيتي لم أخطو خطوة بعيدة عنه لم أملك سواه ملجان رصفته حجرا حجرا داخلي أدار أيامي بقسوة مرعبة أبعدني سلبني هناء نومي رب القلق تحت وسادتي جعلني أتسلق ليالية كل ليلة جبلا يستحيل صعودة تقيلا لا يمكن رفعه حادة لا يمكن تجنبه الغضب بيتي أحاطني بجدران ومقابض صلبة حجب كل دواء حرك مواجعي وقلبني على ذهري كسلحفا حرمني الشفقة التي انتظرتها من النظرة التي يقولون أنها تستطيع تحطيم نفسا عظيمة ومن الآخرين جدران داخل جدران ملساء زلق مركونة كسيارة قديمة مهملة هناك داخلها وضعني كغرفة داخل غرفة جدار على عيني جدار على قلبي جدار على يدي جدار على جلدي لا الحب ولا التذمر أو الشقاء أبعده لا الصبر غرفة داخل غرفة والذي كان يدخلها ويخرج برشاقة وسهولة تامة كنت أسميه حزنا آدميا أتونس به وأحدثه عن أيامي لم أرى غيره في الغرفة داخل الغرفة التي أقطنها كان كل مرة يخرج يأخذ مني شيئا لا أعرف اسمه الغضب بقي غضبا صلبا مكدسا ينتظر مني أن أرصفه حجرا حجرا شيت به قصرا أطل عليه من خارشي ومن داخلي غرفة داخل غرفة منفية في مملكة التي صنعتها حجر لعيني حجر لقلبي حجر ليدي وحجر لجلدي الغضب الذي هو بيتي الذي بيدي هاتيني شيئته والذي بين جدرانه المتينة بذرت حياتي حتى أن من كثر القسوة التي نمت هناك تنى الآخرون أني إله شكرا ترجمة نانسي قنقر